ذوك لنا ذيوت ذوك لا يديسك فاين سورتو أين يروحن وتخدم ديغان أين لان شوية تنتورا. وفنا ربي غادي نكريي لاسوسياسيون إوا كنا دناوي الحقنا أكني وثا الحال ماشي همجيا. ثمليليث سدوكليوي. C'est une association socio-culturelle. Je suis l'association Fiana Aïniana Mara Saddas. ثمليليث سدوكليوين ذنوفا صغور غنية. إذنا ثماشينين تصبحيث وسا رفيقتنا نبيلة بوشربة ميلا غوسوفا غنن وبا رفيقتنا غزاهية. زول ونسوف ومرحبا مرة بذاك غادي سلن لوناس يال ثما غنوبا يثغم ثانومي يالا تصبحيث يالا سنة ثلاثة لونا ذي ثغزي نت ساعة سكثورة ألمي ذا العشرة ثملي لث دوكلي وين ستيلي ديد وان ذي تيعاد ذي نفقاون إيد نعرض سقيال ثغيوان سقيال ثما ذي الولاية نفقايث. ونقرد نتعاود يسدوكليوين وذاك يسعى نزال المند المعاوناني مزداق حريشني مخالفين ثوران راديو صمام الدين تونيني مرحبا يسوان غرون كان درزوم وداويم ثانسان نغلط غاسنون ودجم وطون التليفون يكني يكون وعز كون نساولي وكنا تيليم ذين فقاون ذي ثذويلت. السيئة نعرض يوث نس دوكلا تدوكلا من زمردنيني ذي خلاف ذي لمزيان يقدشن جيوث نس دوكلا ديك حريش يدلس كذوك حريش نثمتي ستين اسوسياسيون سوسيو كولتورال يقدشن ذي ثغيوانت الأقصر ثي تدوكلا تونيل فيغ يتبعن إثغيوانت الأقصر أنصرحها بسي عقالنيس ذي تزورا إذ نغمس زنتي حبيب نتا ذي مدبر نس دوكلا مس زنتي كنين يزول والعسلامة. صباح الخير في اللم مسا غانية أعطيكم الصحة في تعرضي ثيا يتعرض تكيا سمحي كان بروفيتا لوكازيو شع سلام ضم قران ولا شي غادي تمحسسنا كثورة سلام ضم قران دانيا أكني وثا الحال يخدم من راديو الصومة. ثنميرثيك يعطيك صحة سلامي يوضك عسريد نصحف دغن مس زنتي خالد نتا فيس بريزيدونت دوكلا مس زنتي كنيني مرحبا. مرحبا صباح الخير في اللوان نزل في اللوان كيث ويعطيكم الصحة بور لانفيتاسيون. بلا مزية عنو باعي من دنوان شو كان إلاقة أدسبينا من دور نوان ذو النار ذاين إذا سوي ننوفا يلا ثدوكلا إلاقة ذورارنت الدور يقلاق في اللاسن إوكن ذعيونا تي مزداغ ذك حريشني مخالفة كنيت زوارة غمسلاي أنصرحة في ذاغن سمسا كيساسي سالية كاسالية في الغارة exactement. انت تكلف سي سلن سحريشي سلن ذي ثدوكلية de communication extérieure. عسلامة مرحبا زين. دونك نبازي في المسايح. سوفي سوان ذا الفرحة كمان وليدي عقلن ذي خلاف كان يقدشن ساعان تضغط وكن ذفرون ثمسالي مخالفن دعون إمزدا ذيك حريشني مخالفن في دوكلا تونل فاغ أكا ذي الأقصر دقسك لقفشاث تاخذ من ذي دوكلا نوان غاسك لما تدوكلا ثمينوث يعني نقرا ثمينوث لمعنى غورسك غزال 5 سجسن قميد دفراري غير ثفرت زوار كان كغامسلاي مس زنتي حبيبك نج وكنا غد سوق ثيت يعني مشي دوساتي كثي تخدم في دوكلاي اي غير يسفكي اسمايي ذا شو ذا غنها ذي سوين وين ذي سوي سوثور مكان تصوت مغورس. أعطيكم صحة والتما غانية فوسق ساينيا ميدا شو كان جي كان كايني هذا رقوغ ذي ذم هو كنا مديني أمشي لمزيان خمسان تودرين إذا شو نهني ذا خمسان تودرين أيني بثلون يبو ذراعان ثيد كانين إمخلاف أكلاسيتي مسعودي يتابعان ثغيوانت الأقصر نهني ذاني ذا شو تارقون ناغ ذا شو تمنين هذا صوتنا تسعون كتودرين سن ميزون جان صالد سوان ستاد بروكسيميتي تسعون الانترنت تسعون أبريد تسعون ترونسبور تسعون لي غاز دفيل دونك ذي غيلي دي صنفارون دي مقرانون مي ذي غيلي فنداغون ذي مقرانون دونك ذي نادي جان إلا مزيان نتودرين أينيو
دونك هذا خمبان اكني وثا الحال ايوا كنا روحنا داوين الحق نسن دانيا نوهني دانيا ميذا شو كان داغن اكن نقار ذا بريد العالي ذا الا قطفرنا بريدين جرون ايوا كنا داوين الحق نسن اكني وثا الحال وتكشمنا راه كركاسين دونك ذاين ذي جان هذه اللي عاود نتمو اللي قلم مزيانين انسان دونك لان ذين المذن ياري وين دا شي غار ويغار ميدسين ويستان انجينيرون جيني ميكانيك ويني غار الدروا ياري وين دا شو يتبع على برونش نينينس دونك هذاك نكاوي رسن هذاك لنا مشاور دونك منظره ثوران فاسور التيران اتصفت كاي المزيان نادين المذن اتصفت قيمنا كاي قربعه ذي ذنسن قلقاوه اتقصيران دومينو نقيم كيون فونيس اشيمي وندك نقيم ثاك قربعه ذي ذنو ونتقصير راه يارانو ادناوي دي سوليسيون يتدرينايني دونك السايني الا غنسحب بير في المزيان دونك من قيمه تقصيرك ويارانو دونك نجمع الثروه كيثن تدرينايني دونك من المسلاين مشاور ويارانو ايني دنوفاين كن نضن واحد نخلق في دوكلا دونك ما نروح نخلق في دوكلا دونك الا كان ديالنا غان ديبا بروفون الا كان ندير ان ريزون دو كومونيكاسيون يجهذن دونك ذاني ما نروح انني بسم الله دونك كنت على راس دفير دونك في دوكلا تونال برت الحا اسكاس من الحاجه اسكاس دونك ودن في راس ودار دي ودن فو الشيمياء نفضي غيلي فن تودرينايني ذي مقرنون دونك اكثر الله جايني ناكنيا دونك نروح نخدم نعاود نخدم لا ريفورم ايثي دوكلا تونال بار هو كنا نسب دير غازان يجاهدن باش هذا الشتماوي ذاك يفغون حاشا لله ميذا شو كان بغا نرونفورسي نو نرونفورسي لاسوسياسيون هو كنا دناوي الحقنا اكني واث الحال دونك دي سيدي دي صنفارون ايني دو ذرا كثره دي صنفارون دي مقرنون دونك والحمد لله دونك فريق مدام دقل غريسم دونك ذا بريد الى نيرثا غيوانت القصور كتا غيوانت وضغير لا روت ناسيونال نيميرو 12 يرثا غيوانت القصور دو رحت غير ذايني ارماد بقيث دونك شجوارين نينس الفورم شغال ان تونيل فار دونك ذا بريد اذا غني يشارك ثدريني نسلم ذا بريد هذه سوفو غثاثات ان شاء الله ذا بريد يسوفون ثفات وتدوك لذاني يسوفون تدرينين اذا غني غير ثفات ان شاء الله ثرا ما درنا نقيم نقصر كويرانا دونك زبرام ديني غي صنفار يدسق الشركه تدوك لا تونال ذايني صفراحه دونك ثنيت 85 اكزاكتومون ميدكري لو 9 سبتمبر 2010 سي فري لو 9 سبتمبر 2010 بما تروح تاع سور التيران ثرا 4 سنين ما تروح سور التيران صافت مازال 8 دونك ذا القديش يتخدم القديش ذا مقارن ماشي ذا الزوخ كان كاين نقار مي ثويد الحمد لله يصنفارني يجهذن يثذرينين ميذا شو كان داني في دوكلا تونال فار نبنات في سنه القاعده ثلاث القاعده لكن نقارن يمجو هذا نينا رحم ربي المسؤوليه ما تطلبش وما ترفضش. La responsabilité ne se donne pas et ne se refuse pas. نغدا ولايني المزيانين نغدي تحسيسنا كاينين ولكن نوهني نمجو هذا نرحم ربي اسمي قبل ثيمس دونك قبل سيد مانسن قبل سكني وضحال دونك كني ثورا الا قاضاني سي لا ميم شوز انقابل ايوا كنا نروح نبنو ثمورتنا وتقرار كان ثذرينا ثغيوات مي نبنو ثمورتنا مي اون ريسبونسابيلتي دو تو الموند ميذا شو كان استفر ذان القاعده والسنات تايني جنسي جدودنا انا رحم ربي قرناش ما نخدم زروها منزو الا كان نخدم زرو ويسين ويس ثلاثه تضوط غزات وتقالطره تكستا ازروها منزو دونك كني ثاني الصح الصح للساس ما يبنى للساس دونك تبنو تكني قوم وتضوط غزات ويطلب بجيكتيف نينو دونك الا غندو غزات وديوار كان ندور نتبع في عندك شمك كركاسين غنتبع كاينو يوسف انا راه ثفرت لا شو كان الا كنسعو اون فيزيون غزات وإذا سير منه وين أقلق الحمد لله ذا بريد يدنجور والحمد لله دوكلا تنقى 4 سنين دونك ترى نرنوها نقصر سلام ذا سيرم رد منك ذا مديان عقالني قدشن ديت دوكلي وين مخالفنا مرة غمس ان شاء الله حبيب مدبر دوكلا تونال فيغ النفق الاخضر قبيلي 3 سنين اذا سالوا زكزاو خاطر تكشف غير كني قارن الشجور ذيني سعن الشبحه ذيني ديرنا الشبحه يثوناطي الجهه النيه القصر ذين سوشورا نزوق الى قدغنا مسلاي
ذي الزين وذي شو داغن كنت يدون ذي غوين يعني أنا كأسحبي برداغن غفثونات ماشي كان يدلسني غيرو بلا نثمتي نغالي وكنا نفكاوال غفانش تايا من بعد ما نسقسي عمس خالد زنتي انت دا فيس بريزيدون دا قال ديت دوكلا خالد شتي ثلاثي ذي ثزواره قميلي بدان مقديش ني غكا اي وقيتيك شمض دوكلا كيني كيف نديماري الواحد واحد ماس زناتي حاب البريزيدون ديماري كسميون انسان كان تكتب باش نكري لاسوسياسيون هي توجور كاين الواحد نتجمع يا كانوا قبل نروح على لاسوسياسيون دينغ الفيلاج تيدكاني ساكن كما سيدا كان نيفو لونيفرسيتي ساعه لاسوسياسيون لونيفرسيتي تيدكاني مخلاف فوالا توجور تجمع 5 تدرينايا كي توجور سلمام ثم غلي نسعى الواحد توجور نطلع غزات كي باش نروح عندنا الحوايج ماشي اللعيبه تزالين كنا فاسي نركلي نقلع زدفير نشنا غي جان نوط يعني عندنا كان قريه كان وطن دي نكري لاسوسياسيون ايون 2010 واحد سليمان بريناس نرنا نسعى لي زاكتيفيتي نخدم الكل الله يبارك نفكا والده غندي تزواره ديما نتذويلت ساليه كيساسي وي كمية ستوك الفضا كسحري شي سالة غامز قلي داعكم تيلي في اللامة سالية درنو ذكرى ديما فين يعني أنا كان سازوارة مثل ذاك دوك القديشين السليتي يدسن نكي خاطر نكي يا 2 ans مي vers ديسن عماين ميث دوك ذاك غرسن بعد النور ماشي كم يجاني يعني تكشمض تصدير ذي دوك لي les activités نعجبني باغا نخمم c'est-à-dire نعاون les jeunes puisque déjà je suis jeune je veux donner un peu de moi-même et pour aider les autres à réussir à سالية كميتي المزي صغار oui en informatique الله يبارك première en informatique الله يبارك نسلم مفوذي جهدا نسلم دارون ثغست تلي دمديا وذا كديسلن الى مزيان داغني وذا كيبغى تزدين دوكلاي وكن يعني تكمل من القديشه كغرزات بلا شك ثنيت مس زنتي حبيب ذي تزوره يعني سي دوكلا شود الذغا فين يعني انا كان ازرفان نون يعني انا حريش نثمتي حريش ذي ثذرث اكو ذي يدلس هكا نبدو يعني كنا قارن درجه يطاب نروح غوحريش نثمتي دقسكا يعني يغوفلان يغفشون يسحبي بيرم غفشون يستزلم يوكن يعني عادلين تفرث كونار يعني يسنفارن راذي تواخذ من كان يعني نحريشيا سوسيال هذيك مساحه فسقسي كانوا قبلكم تجاوبوا ندرنو هذا في دوكلا باسكو جيختا كان مشى درنو ثورا دونك في دوكلا تونالفر ساعه 8 لي كوميسيون 7 لي كوميسيون السبور لا كولتور توريزم لي لوازير لا كوميسيون سيانتيفيك لا فورماسيون سونتي سوليداريتي لونفيرونمون اك واحد لا كوميسيون سوسيال تورا مسلايا ثورا يعني اذا صحتي دوكلا الدقس يحريش دوك الدح ضصح يحريشين ما تزرت ذاني في دوكلايني ذين الماذن مره دونك وزميترات بازيت فيوث الحاجه كان دونك الا قات صداك كلش تشلت فربي يلا بسم الله تورا ندخل على كوميسيون هيني انا يدخلت كايني انا السوسيال دونك سي فري ما نروح نزر ثورينا هيني وسعنت ماذا زوح دينا كاينه فانتازي كاينه وسعنت ماذا زوح داينا ذي جن هذه يمدنا كثيرا الى قاتي لا ريفورم في دوكلا دونك الا كاين يجاذن كنتونا دونك نادي اون ميزون دو جين سال دو سوان الحوايج جايين دونك في دوكلا تونال فيرغ يدكريه دونك ترى قلا 2014 دونك زعما مدينا اون سال مولتي فونكسيونال يثذرينا يني اون سال دو سوان وكسال واحد ميزون دو جين يساون الفايده ان 5 تثذرينا يمدنا كثيرا دونك يقيم كان لو بروبليم دو شوا دو تيران دونك اقلا نطلع يا كاينين عندي التيران ولا لوبوزيسيون في اللاس دونك تيلي ثايي تمن زويت غورنا الانترنت قال خير لهنا دونك ايثو درينا يني ثاني سي بيانطو اخلا زعما بدينا نقولوا بروغرام من 2013 وتكشى معارك تمثاليين دونك بدينا نقرا البروغرام 2013 دونك كني نورمالمون السنين هذيك ماسين الانترنت ونا لو بروبليم دو ترونسبور لو بروبليم دو ترونسبور تدريني وسع سنه ترونسبور ثرا والحمد لله ثرا الترونسبور الا اجتهيني غراس على لاسوسياسيون ونا لو بروبليم ثاني لو غاز دو فيل
لو غاز دو فيل داني ذا صنفر داني يلاق ايوا كنا تروح يشربن مليح عيني دنيا كثيره دونك كانت تروح تصحى برت فيلم مزيان دانو هني داني صحان سنتشانس ما نروح اذا كاين مزيان يصدان كثيرين كل يوم داش يهلش دونك الا قصدان غاز دو فيل 28 ناس لا دغا صغوري مسدوره ريمي يعطيكم الصحه تمورت نصمود ليني دونك بصح غورنا ذا غني يونو بريدي تاوي داك غير البريمير يوث نتقنطر كذا انت مزيان ما تغفل ما قشتوا وزميا طرا دعدت سنه دونك تالي دوا ما نفلاس دونك ما تحرجت اذا ذا بريدي دي تاوينا غير البريمير تدري النيطان انواع البريمير لو بريمير فرار دي باروش تيدكاني الا قلت ثمي دقارك تيدكاني ثلاثه المست الدرثيين يطف يانا تدرينيين دونك ترى الحمد لله الا ليكستونسيونيني سانشتي داني غراس ا لاسوسياسيون اون لو بروبليم دو لوذاني زمران دينا سافونس قيمه ساتورا سنه تدرينا كثيرا يدي قيمه دونك درهم دي حريش ناينين نعم دقلا قرباسي ميسور التيرا يعني في الحيم سويطون الحا شحال هكا يعني 20% 30% كاين دنوا كثيره زمران دينا لا خاطر تنسالي شويه باسكو دي صنفار ناينين يقيم عند الشارع هذا رياليزينين المشاكل فوق نفتدري ناينين الله يبارك دايني صراحه دايني مقارا دذر لاسينيسمو لا فيريتي والله رد العيب 2014 انا مازال نهضر في لاسينيسمو انا ولا ردقسي مازال عندنا مسا غاليه سي با نورمال 2014 انا نهضر في لاسينيسمو نهضر فما نهضر في الغاز دو فيل لو غاز دو فيل لا تروازيام طرونش تدرين لي ولايات لونسين سانس لا ولايه دو بيجايا اشيمي واش نقيم روطاريه دو بيجايا واش نقيمه واش الروطاري كي بينيفيسي دو تو سا دونك داينين بدقاره سيد بداك تاعنا تنسلت كان راه دير لنا كافلاس ماشي ديكي يعطيكم الصحه ميكني داني دي مصداق لا ولا يوم تقلا ودي حارب في زرفانيس وسيفا مناطق دغن اللي قاعد يخدم ودي واش بلا يوري دونك يخدم هذا روطار دايني مدقاره المزينه اذا حوايجنا دفغان واش ولايه تيديرن كثيرين لقد فان دي زيكسكورسيون بيداغوجيك لقد فان دي زيكسكورسيون لقد فغن ثنيت دي كانت قوال هذا ضيوف الهضره يقلن الانديكاتيف نثذويل تنفرو يغوب لنا سلعقل ماشي همجيه يعطيكم الصحه وقيلا ضبايني لا دونك مازالك تتحرض ضغفان شتا ندني لقد يروح السلعقل كان ستين الحوار يعطيكم الصحه ماذا شو كان الى مزينا لا ولا باسكو خليك في قايث يدير مزيان في قايث الفوا لي ترافير لي اسوسياسيون لا سول سوليسيون وكنا دناوي صنفارون سي تو الموند لا قاثره العقليا اقلا تفرجك التي اللي ثقل الخارج تروحينا كي تاثي دوك اليوم تاوين الحق نسر دونك الا غنطفر بريدين تدوك لا اشيميا ذا بريدي سوفون غوين العالي ما زداك الثكتي وينا مره ادناوي الحقنا وملاسيوث الحاجه كان من ذاكل ادناوي الحقنا غاز داك تمور ثاني ولاش ذا شي شبان في دوك لا يكشبحن ويكتشدون ثيمات يعطيكم الصحه يعطيك الصحه ذا شغل ماذا نستعفو سيوث نثاغوش سينا كاين دنوغال نكمل ثذويلت
ثيمليليث سدوكليوي. غالد غروان حريش ويسين نوفا ثيمليليث دوك لي وين يتكمل لك ألميذ العشرة نعاود نسمي كثير نفكون لان ذي نوفا فصبحيث وسيي ذي لمزيان قدشن ذي دوك لا النفق الأخضر نعلتونا الفاغ ذي ثغيوان القصر سدوك لد 4 انثوذري نكا ذي كانين مخلاف بودراعان بثلو الوحيد سيتي مسعودي 5 دونك نثوذري الله يبارك يدنا غمس زنتي حبيب البريزيدون دوكلا مس خالد زنتي نتا فيس بريزيدون اي مس كيسا سيليا نتا شارجي دو كومونيكاسيون اكستيريور عندنا نقل غير سيليا ديما فاين يعني نكا لي زاكتيفيتي يتواخذ من ذي دوكلا عساك ولا ما كمي غرم ثنيت عامين كان ميث دوكلا ميث شماض غث دوكلاي بلا شك هاد التصديت كرا القريشات يتواخذ من يعني كحريشن يمخالفن من الجساوات. Donc pour les activités, on a travaillé avec un club Namezor. On a fait une participation sous le thème l'environnement propre, sain et durable. يعني فليس ديك الناس والناس exactement كود كراي عقلن نيت دي قدشن ديون الكلوب دي Wadamezor le club Horizon. D'accord. واحد la participation deuxième rencontre organisée par l'association Tichy La Verte sous le thème comment réussir le développement durable de la ville. On a visité les enfants de l'hôpital Boukhalfa d'Amizour, oui. On a aussi participé à plusieurs émissions, TV4, France 24, chaîne 2. Et on a quelques partenariats avec oui, l'ONG Afrique Humanité plus du Bénin. واحد l'association تنرست جمعية فنون الصحراء. أي جين يعني نحرشوا بدل كالقديشات غير دوكلي وين يمخالف ديما فين يعني القديشات نون هذا دي مسلاي سلقاي مس خالد زناتي ديما فين يعني كالقديشات يدودر سيليا يعني بغا درنوع كان فين سيليا ماشي سيليا لي زاكتيفيتي يعني لاسوسياسيون نو تونيل فار نسعى يعني القديش دم قران كاسمي نكري راسا على حسب وين دينا كان البريزيدون لي كوميسيون ينسعى لي لاسوسياسيون نو شاكي وث نفكاس زاليس شاكي وث نخمي يعني توجور نصحافه ديال كان نقرا كان ثورات سورتو مليح لونفيرونمون اين عندنا اللعيبات سورتو لي جانب سنو سا كونسيرن لا دروغ لي طابا ديني نخدم يا كان نورغانيزيون نخدم كان سا كونسيرن كامله في لونفيرونمون نخدم كان اللي ندي واحد سالي 2013 2014 قرا نتبريبار على كل حال نخدم كان في لونفيرونمون دينا غورنو سا كونسيرن لو تيم دو mon village est beau. التامينس mon village est beau. نخدم كان لا سونتي نعنا لا سونتي لا سوليداريتي نخدم كان لي كولاك 200 نخدم لي سور كونسيسيون اللي ندي كانوا 2013 نسعى 6 enfants 2014 نسعى 7 enfants توجور احنا ويا سند نختان ومن بعد توجور لا سوليداريتي دايرين نسكداني فوالا نخمي كان ديجورني ذاني اون كولابوراسيون واحد لي اسوسياسيون ساعه غردايه مستغانم تمن راسط سا كونسيرن دي جورني دو سونسيبيليزاسيون دانفورماسيون سور لو تابا اي لا دروغ باش هاد نجبد شويه لا سوسيتي نصورت مليح حتى كاري يقلا نكشم شويه لا ديبوش نكشم شويه واحد الدخان لا دروغ وكنا ندو غالا نغوفري ولا نجبد شويه العباد نشرطوا لا جيناس تاع كان فوالا الحوايج جايين نسعى نسي لي فيزيتي نخدم يا كان لي زوبيتو نخدم يا كان دار العجزه نخدم كان لوبيتال كان سا كونسيرن لي زونفون يبستيتوحان باش نويس ندي كادو المناسبه العظام قران
à l'occasion de l'Aïd واحد انسي لي تورنوا واحد توجور فاصون القديش دا مقران نخدم قاسمي نكريا غير السايا هذا نسلمونا كاك نقارن تزغص مقرن يوكن ان شاء الله تكمل مذق مشوار نون مي ذين الهان ذين كني قارن يصفراحن مرن وليا كذي لمزيان يتكنا كالولها يحرشنا يم خلفن يوكن ذي عيونن ويض يعني ذين يصفراحن نغلى غور خمس حبيب زينتي ذي ما ذي مدبر نثدوكلا بلا شك دقس لي كوميسيون يقلان ذي تدوكلان ونهضرد فين يعني نكا حريش نثمتي السوسيال نهضرد في حريش من زمردنيني نطرفيا يدرا صدر ضد اين منقار يعني تهييم يعني تاويلتي قلقن الى مزيان يوكن اديلي ثمور سنين سنك حريش الانترنت حريش كنفسنا اون جينيرال مالكش من الانترنت ان شاء الله ان شاء الله فين يعني ثيم شارتينا كالي دي بيبليوتيك او نيفو تدرين وين دونك ثاني داني تيلي سماتي لا صاني ملتي فونكسيونيل باسكو كسرتي نصال السوا يساونا واعطيكم صحه تي لا ميزون ديجا دونك دينا تخمت لا بيبليوتيك دينا غتخدم اصلا تخمت شحال سيبان انا حفظت لاني الانترنت سا سي تري امبورطون سورتو الوقت كاشين لا كاينه دونك الانترنت ترزت في ورا يخام لنا دونك مثلنا الدريانو الا قادي سين دا الانترنت دونك الحوايج يدوز رتاكا كيمينيا دونك شدنت غلاصه الملتي فونكسيونال هنا دونك ما دي فاك القديش لو بروجي ان شاء الله ماذا رياليزي وين شتايني تدوك للتونال فير اتشجع ذي مانيس دونك لي ليفر لان وجدان دونك انا نراثن دي كوتي دونك زميطران تخدمت كان كايني على دونك الا خاطي لي اون بيبليوتيك انا ذي لي ليفر نيدينا دونك ذا نشتاين دقرا كثرك دقرا اعطيكم الصحه دونك ما داسيونا ذي غور اديس ذي غور ان شاء الله كان داسنا ذي غور باسكو سي تري امبورطون ثرا تروح تزدمط لي فرين كتغرط نعم ايميل وقت كشيد نيغرا دقسيك تشتينك ثلاث يغلنا كذي الريف ذي الرفوف يولي وغبا تغري اترافير لي ميسيونيني المزيان يبداك مره ديسلان ايوا كان يليون ذي دم ثلاث قاري فاسنيس كني قرن ماشي نروح كان غتاويله ثدي نول فانا كل وانا الانترنت متغوسي وين نظن كوبي كولي ثيك ولا ثاع الدار ما بدا شو قلان تكست نين هذا شو زيك دير كشي خثاث يعني امرد البغي ولا انه غالي ميثود ني تبع زيك تدم تكثاث تغرض تخمد ريزومي ثورا نتولي لي ريشيرش يخدمن خدمن لو تام طابي لو تام ذي وينك دي فور كنقرا امبريمي كوبي كولي امبريمي كيفاش كنا ويساسن اسكتي شي خمدي في 18 فوالا كارتوني ني 18 واحد لي 19 يعطيكم السلام هذا تيغري الشيوخ يقدشن ذيك غربازن تيغري مولان تيغري يكون يعقل نسدوك لي وين ايوا كان اذ لي سن وتوغلنا راه قريف يعطيكم صحة يعطيكم صحة سمحي كنا درنا غاد قلا غنشد مسلي هذا في البريميرني باروش إلين قلت دكانين دونك لاني المزيان دانيا اسقسيني والله الحاجة نيكيا كانت توشي مليح انا اذا لاني مولان حبس ندريان سنة تروحينا راه غران فعجلوا ساعنا راه هو كناس نخلصن لي كاينين سن اللي بريتني ننسى دونك لي نوس فرحنا راه مليح والحمد لله دونك الخبر جوست اللي حقداك نها دوك لا تونال فال دونك نتعاون مم الحوايج اللي واش ولايني مزيانون نغيس ندري كاي لي كارطاب دونك كاين ايني لاقون يوكنا ظهران والحمد لله الواش ولايني انا نغارن ذايني صفراح الممدنه في دوكلا غتخدم القديش الهان سور التيران دونك ما تعاون تا كاين غير المزيانين ذايني صفراح دونك دي زيكسكورسيون الى واش ولايين سمحي كان يدنا مسخال الزناتي دونك يقارن لا دروغ يديونا كيف ومشتقاتها كاينه دونك المزيك ثدرت مو يسعر كي صنفرنا يدو ثرا كثرا كثرا مدي سقسينا مساغليه دا شو الطماعات اعطيكم صح دا شو الطماعات كيلو مزايني ثرا يتعاشن كثدرت مو يسعر الانترنت مو يسعر الحوايج جايين يعني الظلام كني قارن الظلام ظلام قران اسكت ديوث اللي دي صافت ديوث اللي دي كان يدورون دونك زمرتاتك الحط سي تو تافي نورمال دونك يزمر هذه كيف يزمر هذه السو يزمر لا دروغ سي تو تافي نورمال سي دي كا ذيني طرا
سي دي كاد هنا يطرا داينو يصفرحنا راه دونك ما الا ونسحب ونخدم راه نروح راه نبروتيجي في الواش ولايني دونك سي تري ديفيسيل غزات والله سي تري ديفيسيل غزات كان غافو حريشه معليش نصدق ثمسلايه كني قارن الزيسي مي ذيني لند الفايده ذيني لاني وكن نسدي ولا هث وين يغفلن نسدي ولا غني يمولان يدراتي دوك لانوان الساعه سيلول ديكوت من زمردني خليه اتصال خليه استماع اللي كيشبن ويني تسعيم دي بسيكولوج زخ لاسوسياسيون لان كدي بسيكولوج كيتحسسنا الواش ولايني المزيان لان ولا كني ذا مشادني يسمعوني نيسان راني كثره دونك مدنا وكيل مزيان يسعنا كاينه المشاكل يسعنا كاينه دونك لا اون ايكيب كاينه كي سوكوب سوان شتاينه دونك ياري ونست مغلينينس ياري ونا مشي يسعى كاشو يتيتشا كان قران دونك نتعاون اثنا كاينه بسيكولوجيكمون يدرد هوني كنت تقصدني ديبلاسي مشونو يمارس وضع ثيكوال إلهم زيوز ميرارم ديني كان كاينه دونك كنمشي سنخدم ما نخدم دي سورتي بيداغوجيك نا دي زيكسكورسيون كاينين تصافت تسراني مانسن دي كوتي دونك ونشرحنا راه بارابور غرويطني دونك طلع اون ايكيب سبيسيالمون في الحوايج جايين دونك ما ضافتي ونرمانيس دي كوتي دونك il y a un problème il y a un problème ما دي راح ليكسكورسيون صافي تجلي خص دي خبشه فرقوني بويتنا صافي يجبدي ما عزلي مانيس دونك il y a un problème سواء البروبليم قخامنا بروبليم القرايه البروبليم زيس ويدرا الخدمه نوان تحبس كان قشيش نيس انا غفل نيس ديبلاسي ما كمان واشولتيس يعني غلي بارون داكلاس تقسيم ني في ذات نحبس كان غير مزيان باسكو سي با فاسيل تروح حتى المذي مولانا ننسى دونك ميم دينا وقبل راه دونك استاذ ان بسيكولوج كان غادي ديني وزمير طرا تروح حتى تمصليتك ونسعر مازال ولاش لا كولتورني ونشتي بسيكولوج سي تافي نورمال ان كذا حزر بسيكولوج سافا با حزر سي تافي نورمال يعاون مورالمون دونك يمولان وقبلنا راه نشتايني لاني مولان ذين يصفرحنا راه مليح ادي حبس القرايه ذيني طرنك تديرين ادي حبس القرايه هذا راح هذا الشيء هذا راح هذا طويل المال نعم دلان الحوايج ما كيتمثل يشبان فيه نو الزمر ما راه فكنا راين وين الزمير طرات شمتا كاينه غي مولا زمرا بدينا كغي مولا ماشي الحاجه يسالنا كاينه دونك نكماسي كاينه كيرا مزيان مي زمرا بدينا ماشي غزات مي والسنه كيدي تدونا نيري منا ما تشون قراري منا يعني يري منا خاطر كني قارن زيك ثلاثه جماعه العقال نفات درت هوني دي قرني مانسن قال ثمثالت نرحم ربي ثورة مازال يعني مازال تذرين اني اذا مازال نستذرين ثاني ذا كني قارن خدمن سلمعاونا وكنت دوك لي وين الصح مسا غاليه سميت راه ميدني تا كان كذرنو غامدينيا تكشما ديوث الهضرين قريتوك هذه من ربي خاميو لا ضريني او فنار بس نفدن ذي نوس فرحنا راه لابد ما يلون ذاك الثرى مره نو يوكن ما يلان يروح بار اكزومبل لاين ديرين ثما ودا مو رحنا راه ذاك ثما وفلا غنروح نغرد معاونا دونك عندي الحق الزهير انا ما دينا غورنصا بما ندك لك في الحوايج جايين وهي حبس دمي سندك المره نو الديوار تحبس الدريه دونك الفويا اللي رحنا ضغران امنو هنا 100 الحق نسن ذيني ندقى ماشي الحاجيس الحوايج جايين سونسيبل ماشي الحوايج يسالن ميد الحوايج ذاني راه نقابل سلا فولونتي ذيني مدقرا كثر ما صوت انستالي كيت لي بروجي عيني فان سور لو تيران باسكو سي دي بروجي 2012 دونك ترى ثقاري ان شاء الله هذا ستالين سور التيران دونك ما تيلي صار ملتي فونكسيونال ماذا تيلي لانتير دونك ما ديني تاك الحوايج جايين دونك ما يمكن تي دوك لا تونال فير شاك اني تتعاود العقليه تبي دير ثم مغلينين ناس دونك يفو يالي مع الحوايج جايين تيلي دومينو تيلي جديد ام دفكا غير كا سولينتي لاسوسياسيون تونال فير نخدم اون كومباني دو فولونتاريا دونك افتذرين غير كل دونك ديال مزياني غير نقول البريمير نتبازي في الحوايج جايين مليح زي سن صوت الميساج اي مقرنه دونك مزيان روح هذه اعطيكم الصحه دونك هذا روح هذه يخدم الفولونتاريا هنا يا با بروبليم لا يخدم الفولونتاريا ازكى هذه قلغهم كان يسيز دياكن اثيا في وسخ وماز كاستني تروح تخمط الفولونتاريا حين اي غرض روح عاود خمار الفولونتاريا مكان يوسخ نيطواي ثسا ازكى ديق لكن يلا
انشتي المزيان دانيا ديكوبريتي دانشتينا كي المزيان داين فرحنا راه الحوايج جايين دايني مدقارو الا تنشول اكني بغوا الحالي لي كنا قرن الا قرا انفشلت ولا قرا اعطيكم الصحه كني دنز لي ما يبلا ما تبنى الحاجه في الصح وشوك غرا وجما تغلي ترى كني قرن سوري في غرزت كان اعطيك زلاق توجور انا نرنو ازرو غير فيض لاق توجور انت دوكان غزات دايني السلام مس خالد زناتي الدرنوض ديما فين يعني انك دقسك تمثل فاش دنويا كامسلاي ديما فين يعني انا شو السلامه كانت تخدم غرزات مالغري كني ندير لي بروجي مازال وفكنا راه ايوا كان يعني هذا الدين تي وراكني قرنا دي شرق يطيج يشرق قد ما كان ديت وقاني كومبل تلديم توقع ديك شي تيج قان هذا شو تقدر نوض قوالي كاين درنا فين درنا يما حبيب سا كونسان سورتو لي سوجي يعني الطباي لا دروغ مليح دايرين تسولا كي دنيت شنو يعني جان دابور نروح نكريد لاسوسياسيون باش نجبد مليح هذا نجبد سورتو اللعيبه ديال تروح هنا وين شنو مالغري دي فوا زميره راه لاصي بريس مالت نعاون سيديري منو زميرات نعاون بريس الحاجه ثم قرنت كوم ما تصويت لي زيكسكورسيون اسنت فوالا الا اون اكتيفيتي اني دابا كتبينيفيسيت اكدن في كان تريكو ان كاسكات انا تخمت ان كويز تصويت ان كادو كوم نجبو ذا يثنت في الحوايج ني مليح وتروح انا راه سورتو انت كذا دي بوش واحد لا درو كاينين سا كونسيرني يعني سنفرن نتاع انا غير نبغى نبريباري هذيك الشموغ لي زاكتيفيتي كاينين بريباري زمراني على 15 يوم ان شاء الله ما يحيى ربي ان شاء الله نسعى لي زاكتيفيتي مليح نسعى نبريباري نخدم سور لي زاكسيدون روتيير en collaboration avec la gendarmerie la police au niveau de la wilaya في قايث نخدم au niveau القصر ان شاء الله بالك ما الحاجه نوفا يعني بيان نفاد يعني بيان انتريسيون اللعيبه هذاك بالك ان شاء الله فا يسي دي لارجي لاكتيفيتي مليح نسميها دي جورني دو سونسيبيليزاسيون دانفورماسيون سي لي زاكسيدون روتيير سور التام سيكوريتي روتيير ça concerne ويكيا انسي داني نتبربر يعني لاكتيفيتي لان تري امبورطون واحد الوقت كاين مليح نورماركي واحد سمحي كي زماول سلعزه فين يعني انا كان يعني لاكتيفيتي شدنا سيديانين سو غادي طرون ديك بردان وقتك هذه تي بروغرامي ديسي 15 جور قدمت سي جوست اون بروبوزيسيون باسكو لي فوت عند مازال شويه نشي على لي دوموند ديال فاش ما نتفق بلي زاكيز دو ريسبسيون لوتوريزاسيون على لي زوتوريتي كونسيرني عندنا ديما كيدق شي باسكو ما كاين واش ولا نقل بريمير لي بريمير تاع وانس الاقصر ماشي كان اكثر كان متقراكيه مثال غير وانس الاقصر بسمح لي كان درنا الها تيدوك لي وين ما داكش من تا غير غرباز ما تقدرش انت كود واش ولا كان المسؤولين تاعنا ثمسه تدرنا غعاونه ذا كان طلب كان غعاونه ام درنو كان دايما متقارطه كاينه يبقى البريميريين الى انا كثر درتيني نزيد كاينه في ثدرينيين نخدم مثلا ستاد بروكسيميتيز داخل ستاد الانسان وغايس ندير بالو ولكن يمكن نروح نخدم انا الدال وخدمنا راه دونك كيلو مزيان قاعد يخدم الدال دونك ترى دق غامي دي قري ما خالد فوس حبيب رذان دينا قبريد زمران الدنيا غابريدني ديسك شم نهار تدريني يتشيا 8 يموتن في تدريني ذينا ابريدي شو دن قال القصر 8 داينوس فرحنا على دغ الجهه نين ابريدي تمشي يعطيكم الصحه وين لا فيتاس دونك ذا وي مزدا غادي يشمنا تدري نسيني اذا بريد نسن وين اذا بريد نسن ديك الشمانه مقارغ 8 غيتشا وبريدني غينغا اني رحمه ربي ربي اذا شو كان تمثال سنيطان فورغورا ماساج سكولير يخدم دينا لاري دونك ويتنيك شم بزاف انسان دونك لي كان يطرون دينا نوس فرحنا راه اصلا تقارطر واحد خمس رادار فيكس تاي تامور خم رادار فيكس يوكلنا نقص اللعيبه لا فيتاس دونك وكنا درنا طار هذه نقدر لي رالونتيسور المهم الحاجه كان ذينا راديلين دي سوين ونقلق ذي الشارع خدمه مكايا ويا ذينا يعني لي زاكسيدون روتيير نساعد ان اون اكتيفيتي لان يتولي راه سي تري امبورطون ملي سورتو نيفو نغنكني لي زيتابليسمون سكولير ويشيني سا كونسيرن لا فيولونس et le kidnapping
سي فريمون فينومين يعني مليح الا سورتو السنايا غورنا سورتو لا فيولونس الا نزار سورت غليزيتابليسمون سكولير انسيتو منظرته لي ستاد واحد برا الكل او فان شاء الله يمكن ان با نخدم غزات ان شاء الله دا شو يمكن مليح نبازيو في لي زيتابليسمون سكولير عاد نروح كي نقرا كي نروح درجه انا نروح كي تدرج فاسي لي زيتابليسمون سكولير بريمير باسكو لابستو حق شي بصح ما في كيطاسي لي ديايا كان سكن لي فيلوزوفي كان ورقه بيضاء يعني تكتب زي سبي فوالا الى فرون بلو رابيد صافي كي اون فاسي نكماسي زي نقبلنا بسنوحان ومن بعد ان شاء الله ابري كل عمل توجور لاسوسياسيون كي نخدم صافي كاسمين كماسي لي زاكتيفيتي انا كماسي نخدم الحاجه تاع بستوح ومن بعد كماسي انت لارجي نروح يغلي بعيد ان شاء الله يوفق ربي زينين السلام فين يعني حريش المعاونه دوك لا حريش نسذريم دي دراس فيدي مكاسير المعاونه مسغور ثغيوانت مسغور لا دي جي اس مسغور الولايه تيدا تعطيكم الصحه هذا فوسق سايني دونك نستفيد داني دي سوبفونسيون او نيفو دو لا ديريكسيون دو لا جوناس دي سبور سنه بردام قرنز داني نو تعاوننا ثاني مليح غورنا لاسومبلي بوبولير الاوليه نفقاي داني نو دان تعاوننا مليح غورنا لا بيسي القصر داني لا ميم شوز غورنا داني الاش سي ال او كوميساريا دو لا مازيغيتي الى الجزائر غورنا داني لا زيك المينيستير دو لا جوناس دي سبور ثلا المينيستير دو لا جوناس غورنا دانا كذا يعني تعاوننا دا كاينين ندوها كاينين مولانا الخير مولانا الخير فوالا الله يبارك دونك الا كانت تكمل مشوار غير الزاف ان شاء الله وشنو كني تولي غادي مزيان تبغ ستلا الا كان مدان يسعوا لا فولونتي وغادي يروح كني قارن تدرج ان شاء الله ساليه الا باش هضرنا ديما وكبس قرضه يدفكنا راه والو Non, ils ont tout expliqué. كمي لا الوا ولكن قارنت تكلف حالي شي سالن دونك باش هضرنا ديما مالا سهان كرا خالد Non, ils ont tout expliqué, ils ont tout dit. ذا شو ديروا بلاني تمقار مكا القضيشه ثنون نجا ولي مس حبيب علاش فلاس خالدنا حبيب كم درنوه كان على لي زاكتيفيتي وحان سي دان توجور لي زاكتيفيتي انسبير بار لاسوسياسيون نساعدني الكونسير دو سان لاكتيفيتي نسبير بار دان في كاس دان ملي حزل داني ثي الكونسير دو سان ملي زرت راكتوال دان كل عمل لا كي يتفاقد ويا لا ماجوريتي حاولوا يفهمنا هذا شويه ويا لانه كي تتوالينا طرافير شحال اون مالادي شحال التجاره لانه كي قران شحال تستحينا دينين سورتو على مالا باسكو حاولي العباد الناس كونسير دو سان اللي شي لا فام كان حتى اللي كذب كونسير دو سان يزمر دي تاشي لا فام كوم يزمر تاشي غارغاز ان شاء الله تخمم الحملات مليح سكونسال لو كونسير دو سان يمدانا فين يعني فوالا فين عندنا اون كولابوراسيون افيك دي ميدسان واحد بسيكولوج غادي يفهم لنا شو الفينومينيه امشي دوي ونادي سحر في اللاس وهذا حاضر في اللاس الكل واحد لي سورتي بيداغوجيك توجور فوالا تحريش تنتزمر توجور تا راكني قارن الوقت يتزال كان بلا بشر بين نغت ماشينين هاث ثغري مس زناتي يبدا كدي سلان ما يعني يمدبرن ثغيوانت القصا لو بي بي سي القصا انا يلي وانا كذقم كانيس يلي مدبرقم كانيس وكن يعني يكون سخفيفن ويكون سيسيلن ويكون وفرن تاويلاتي لقن يعني اتكملن لي بروجي نوان يعطيكم الصحه دونك ثم زواروث بغي كان دينيغ الهضره فنيكيا كان بيرسونيلمون ومن غريوث القناعه ونزمير راه نخلق العبد ونزمير راه نخدم لا بلانيت اذا شي القناعه ذقله ويض الراي ونكي ونزمير راه مي غاي نيطون نزمير تي نخدم لا شو بغي يعطيكم الصحه لا المعنى بولايين بهادنا كثيره يلمزينين يدي تحسيسنا كثيره جام يعطيكم الصحه جمري بيان الكل اضروح نقبريد انت دوكلا بعدك شمنا في دوكلا ادوين الحق نسن غاز دق ثمورث عيني بونينين ما ادوين الحق نسن سا برون شويه دو طون ميون ادي سقشر يصنفرن يبغى سواء يثذرين ناس سواء ثمرنات سواء ثمرثيننا هذا شو كان كذا درنا شويه غورك الا قندنا دي السنه هذه الحو اعطيكم صحه بمدنا هذيك شما في دوكلا دونك هذه السنه هذه الحو هذه السنه دياري طرنس هكا هذه السنه دياري طرنس هذه قيم كان هذه سرس العقليس ماذا شو كان القانون كان هذه طفر القانون ذايا
دون لي نور اعطيك مساحه دون لي نور باسكو ما فيراجي تراكني قوم ما تغلط تاع واسف لاني فاهم الدنيا في السنات منظرات دونيت كاش نتعيش ناغ ثمورثي كاش نتعيش كاينه اكن لان الشيوخ الجوامع الرقون دامان اكن لان داغني المسؤولين رقون العذور بدا شو كان يبغي غاديني او فانا ربي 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 ما نروح النادي في صنفارون ما ديالي المسؤوله كاينه قرار المسؤول اكس نا ايكغيك مدينا المسؤولين الله ولايه في قايث الا قاد معاونا واحد في دوك اللي وين نو هنا دفك الرئيسون في دوك لا دفك الرئيس ذايني نخدم اون 2012 اون 2012 اسمين ميغار المسؤول لا بي سي كاين في كذا رئيس كاين في كذا راينا مي نزراني والراي العاليه نتفر انا نشتري هذه الحوار هذه اللي نقاش وتفهم لا كونكليزيون مسمحي كان دينا كاين معنا اسميت لا فرنسا ثم صباطليت مثلا كعرف ذذرين دونك تسقراي تهضر كيف مغاريني ترحم ربنا داف كان دازان سنسم قرن عند الله يمجوهد عند الله يركزن تذرينيه امشي قارنت موثن سلام موثن سلامانسن موثن سلامانسن المعنى وانشتاينا للمسؤولين لان ولا شفاء دايني بغي غامديني دايني فرحنا لا او فانا ربي ما نداكل يارثي دوك لا يار المسؤول يار يهون دي فوا كي سنيني دي فوا سمحي الامكان ذي لقاتي دي فوا الا خاطي فيك ولا الا قادريني خاطي الا خفيت سكن في تكني قارن الا قان معاون الا قان غاس قريح لا معنى ثيبت الا قان معاون الا قان معاون ويرانا وكان انسي خفيف ماشي المحل وتقرار المسؤول كان يمانيس ميلقتي دوك لا راني غتعاوني حتى واحد المسؤول ستان طرافاي كيف ويني مزداد اعطيك الا قان معاون ستون عندنا كذا ثمورتي وكنا تعرف ذي مانيس ستون ريسبونسابيلتي دو تو الموند ماشي كان ذا المسؤول غاسي عوج المسؤول مي مزدغ عجنا لا درنا وبريد يعني مدقارا الا قان ذاك المره ان شاء الله نسالم وقبل كان دغان ميم دقارغ في دوكلا وثقد شاركان افتو درينايني دونك تتفع ليلو كذا شي بغي غامديني منظره الدوكلا ساعه عقالن وين الفرعون وين تمزريث وين تزمالت دونك اللي دينا اعطيك مساحه اللي دينا ما تكريت في الدوكلا ما تروح تاع لا فيل لا ديفيرونس تاع لا فيل واحد لي فيلاج دونك ما تروح تاع لا فيل ساعه كلش الحمد لله واش نديرنو ربي ما تروح تاع ثذرين ولاش ذيني مدقاره في الدوكلا تونافا تروح في ثذرينايني هو كي ناس نداوي يصنفرون نهني ادبيا في دوكلا اثن دا شوي زمره تخدم ما نعيوض ثمغلي باسكو مازالوا نسعى ثمغلي الهنا في دوكلا لكن وكنا حد ناول الحق نو اكني وثا الحال الا غنروح عن طرافير نروح نكشم في دوكلي وين دينين ذا غني لقضيش نتي دوكلا يسهل يغلط الحساباتيس وين دينين في دوكلا وتساوى راه يصنفرنيك جهدن وتربى راه غير كازن يغلط كيف مغلينس دايني بغي غامديني غنكينيا في دوك لا يلهان تصواب كني قارن غوفريد يلهان ما بلاش شك ويا ولاش زيس كني قارن النقاش او نينيا اعطيكم الصحه والهرا كي فرحه قارد ودعاو ماذا فاكثي دوكلا هذا فخدمن سعن كني قارن لا فولونتي سعن تدغوست اندويت سن كني قارني وكن اديلي المعاونه الا لا مزدا يحوج غ المعاونه الا وين راس ديرن غفتي غرينس ذا ولا درنو مرا يعقنات دوكلي وين وكن اذك مننا كغرزات غلقتيش نسن ويلي ونا اثي الصوت كني قارن ثلاث وتكمل من بريد العلا كني تقارن بريد نث دوكلا وثي دوكلا امر اللي بغي يقول لك نقارن تتبع كان على حسابي سميس اتقيمتي دوكلا ان شاء الله اتقيمك تدوكلا هكا يعطيك الصحه مس حبيب زناتي البريزيدونت دوكلا تونيل ولا نكاروس المغاوله الوقت خطر يعطيكم الصحه مس غاليه بغير كان ذرا يونس ولا كيف المسؤولين الاولين في قيث لابليكاسيون لي زارتيكل 428 424 110 112 123 اي نعنن في لونفيرونمون لا ولايه في قيث لي زابليكاسيون لي زارتيكل هو كنا نسحب بيبر افضل نطيننا
نسلم تغرينك الحق مس زناتي خالد يعطيكم الصحة كباكم دينا كنعطيكم الصحة في الانفيتاسيون هاد الكيم وكان دينا كذا لاسوسياسيون تونرفال ثوراني سلدينس هي اليوني بنادق قصدا مرحبا بالسيارة لو سياج لاسوسياسيون السياج لاسوسياسيون ثاني تذكرني لا وني بغانا دياسن مرحبا بها تنزات لي طابليسمون يا كان واد شكرا كيت سكراوينا غيسنا كيت واحد لي ممبر لاسوسياسيون تمني غاسنا فودي كارز ان شاء الله وندو غزات فوز سكراوينا غيسنون ويعطيكم صحة وحلا راديو سومام دار لا مزيا ساليا كي ساسي merci pour l'invitation merci كلش ان شاء الله ندير بزاف ان شاء الله on va s'améliorer on pourra réussir beaucoup de choses avec l'association هنا داينين السلام يعطيكم الصحة يا ليونا كاسيس ميس نسلام ونفوذي جهد النغرزات دينيغ تنمير ثغن إذا كي تبعن ثذويلت ذي تغزينة ساعات تنمير ثي رفيق الخير غديف كان أفوز ذو فوز معنا نبيلة بوشر باغت ماشينين ترفيق نغزاهية غوسو فغن نوفا مذني كون دينيغ تعاذ ذي دورة النيطن ذي ثذويلت النيطن نجاون السرد لي سر أرثوفاث نيقص عايز كرتا ناس مسكي غير كيف نتا على اليا يربح توريك في الناس ونفرون ياك مجيدات ناس في الناس ناس في الليل والواسد دانا مفوش محبس ورد شقوان يلاقيك ما ساتي عيوان الدكنا فاكر غنى في مزورة مفوش وحدس ولد شقفان يلاقيك ما ساتي عيوان الدكنا فاكر غنى في مزورة ساعدني منك يسعك تقلت تقلت في الناس يتقل في الليل فرحا يسون مولانا نول ضيف ماتن ساعدني منك يسعك تقلت تقلت في الناس يتقل في الليل فرحا يسون مولانا نول بيت مهدر ساعات لقلك يسحك الجمال تقلو في الناس يتقل في الليل فرحا يسوي مولانا نوال بيت مهدر
سعد قلبي يتهك قلبي تكلف في الناس يتكلف في الله فرح يسوى مولانا النور